المشكله بيني وبين كتير قوي من اللي بيتكلموا عن غزه وحماس وكده ان انا مش مصدق ان هم مصدقين الكلام الفارغ اللي هم بيقولوه ده. اصل مهما تكون ودانهم طويله، كنت طويله قد ايه يعني طويله بحيث ان اي حد بيقول لهم حاجه ويجري كده بيصدقوه. يعني انت عاوز تقنعني ان انت مصدق ان حماس بعتت 100 ولا 1000 واحد وعبروا الحدود وعدوا سينا كلها وعدوا على كل كمان الشرطه والجيش وعاموا من قناه السويس ولفوا على كل السجون بتاعت مصر وطلعوا الناس وسرقوا بقر وروحوا؟ حركة حماس وحزب الله أطلقوا قذائف RPG وأعيرة نارية كثيفة وفجروا الأكمنة الحدودية وأحد خطوط الغاز، فتمكنوا من السيطرة على الشريط الحدودي وخطفوا 3 من ضباط الشرطة وأمنائها ودمروا المنشآت الحكومية والأمنية. وتوجه 3 مجموعات منهم صوت سجون المرج وأبو زعبل ووادي النطرون، نهبوا ما بمخازنها من أسلحة وذخائر وثروة حيوانية وداجنة وأساسات ومنتجات غذائية وسيارات الشرطة ومعداتها. لا انا مش مصدق ان انت مصدق. طيب ما حدش شافهم؟ ما حدش ضرب عليهم رصاصه؟ ما حدش خد لهم صوره؟ طب مثلا ما حدش من حماس كان خرمان وهو مروح في قاعد على قهوه شرب كوبايه شاي فخدنا البصمات من على الكوبايه بتاعته؟ طب فين سفينه الفضاء اللي حماس جت بيها او حتى شعاع الطاقه؟ ما خد بالك الشرطه بتاعتنا اتوكست بعد المغرب والليله دي كلها خلصت بعد العشاء. طب ماشي انت مصدق. لو انت مصدق مدير المخابرات الحربيه اللي اتعمل منخل ده مش هتدهنه بعسل اسود قبل ما تعلقه فوق نخله وتسيب عليه الدبابير؟ هدهنك عسل اسود اعزم على جتتك كل حشرات الغاز. ولا هتكون مصدق وتروح تجيبه يمسك رئيس جمهوريه عشان تستفيد بكفاءته؟ يعني حتى الواحد يا جماعه يعقل الكلام اللي بيقوله. اقتدوا حتى بسياده المشير. يعني سياده المشير بيقول لك ايه؟ انا الكلام عندي بيعدي على فلاتر. لان انا الكلام عندي بيعدي على فلاتر كده برضه. وبعدين ما تخافش، يعني هو سياده المشير ليه بيتعب؟ انا عارف انتوا قلقانين. هو سياده المشير بيتعب عشان الفلاتر على الكلام اللي طالع من جوه. يعني انا بتعذب قوي عشان اتكلم. انت الكلام بتاعك هيتحط على الفلاتر اللي داخله، فالفلتر بيبقى هنا. انا طبعا مش تكنيكال، مش عارف سياده المشير يعني حاطط الفلاتر فين بالظبط، بس من طريقه كلامه واضح انه حاططها في مزنق. احنا في الايام دي يعني انا مش عايز اخرج عن، لكن الاغنيه الاخيره اللي مسكين انت لا هتحطها في الهوا هنا كده مش مشكله. وبعدين طبيعه فلاتر سياده المشير اللي هي الامانه وفلتر الامانه والصدق، فلتر الصدق والحنيه. ايه كمان؟ الحنيه بالذات خرامها ضيقه قوي بتاعت الفلتر، تقفش على حاجه فيعني بيعاني فعلا. لكن انت الفلاتر بتاعتك اخرامها واسعه جدا جدا ورخيصه موجوده في كل حته. تروح للراجل بتقول له انا عاوز فلتر الحموريه، وعلى فكره هو مش اساءه خالص، ده هو علميا اسمه فلتر الحموريه مش شتيمه يعني. ليه؟ الفلتر ده بيدخل من ودانك كل الحاجات اللي بيقبلها عقل الانسان اللي هو الذكي وبعدين الانسان العادي وبعدين لحد ما توصل للحمار في الاخر، وبيدخلها برضه فلتر كويس جدا يعني. لكن الحاجه بقى اللي مخ الحمار ما بيقبلهاش هو بيحجزها كويس جدا. عاوز ايه تاني؟ يعني مثلا انت هتقول له حماس ضربت جنودنا، هيعديها. لكن لما هتيجي تقول له حماس ضربت جنودنا وقت ما كان الرئيس بتاعنا بيتخابر معاها، هو مش هيقبلها ويقول لك انت كده مستواك نزل عن مستوى ايه الفلتر. او حماس مثلا في الحرب اللي هي بتاعت الدبابات والطيارات والناس اللي عماله تموت دي والعالم واقف، سابت اسرائيل وجت تضرب جنودنا اللي بيعملوا غريبه، لا هيقبل المعلومه دي. وغالبا هتسمع اصوات مش لطيفه طالعه من الفلتر. مش عارف ليه. انت مجرد ما هتدخل له ان الداتا بتاعتك دي واخدها من كلمتين سمعتهم من نميس الحديدي وتوفيق عكاشه وائل براشي، هو هيفصل عنده عامل الامان لانه ممكن يعمل لك تسمم. سيبك بقى من التسمم والكلام ده. احنا معانا بصراحه فيديو كنا ممكن عرضناه من الاول، والله ما كنت هتكلم، مش محتاج اتكلم خالص، بس انا لقيت مش هنعمل حلقه يعني اجي اقعد معاكم دقيقه وامشي، ما كده بنقطع عيشنا يعني. لكن ممكن نشوفه دلوقتي.
بصراحه انا معاك ان هو بايخ، بس هتقول ايه؟ يعني اصل دول مش الاخوان، لا ده لبس الاخوان ولا دي مدرعات الاخوان ولا برضه تنظيم القاعده. انت عارف تنظيم القاعده؟ طب في العلم، ما هو تنظيم القاعده لما بيخلص عمليه لازم زي ما احنا عارفين بيجروا بالعلم ويحطوا فيه الكنبه الورانيه. فهو زي ما حضرتك شفت بالظبط كده، هو الجيش المصري هو اللي كان بيفتح السجون او اللي كان بيشرف على فتح السجون بالظبط، يعني مش حماس. يعني انت خدت الموقف ده ورضيت بكل ده، وان شاء الله هتتحاسب عليه قدام ربنا على اساس ان انت صدقت ان حماس دخلت وعملت وقتلت ومش عارف ايه وخدت وخطفت وكده. طب ازاي يا جماعه؟ ده القضاء عندنا قال ان حماس فتحت السجون، وبعدين القضاء عندنا اوعى، انت عارف القضاء بقى، القضاء قعد 3 سنين بيحقق مع حسني مبارك ما لقاش غير يا حبه عيني فيلتين كده سلطهم بسعر كويس، لكن 30 سنه اللي اتحرق واللي غرق واللي مات والفلوس اللي اتسرقت والفلوس اللي دخلت والفلوس اللي خرجت والناس اللي اتعذبت، كل ده القضاء ما لقاش دليل. القضاء يا جماعه لازم يحكم بدليل، ورق، ده اللي احنا فهمناه على طول. هتقولي بقى فين الورق وفين الدليل بتاع حماس؟ اقول لك موجود، بس ايه؟ مش عايزين نغفل الامن القومي. امن قومي، انا عاوزك تفتكر دايما موضوع الامن القومي ده، تفتكره بس ما تفكرش فيه عشان مش تعرفه. ولا انت حمار ولا انت فاهم حاجه، عمال اقول لك من الصبح. نفتكر احنا من اسبوعين 3 كان في بتاعه كده طايره في مصر. انظر في السماء يا بركات، في شيء غريب. انا بقول بتاعه طبعا عشان امن قومي ومش زي هيعرف هي ايه طبعا. المهم بقى حظهم كان زباله قوي، البتاعه دي وقعت فين؟ وقعت في المنوفيه. احنا عارفين طبعا اهلنا في المنوفيه مش بيهزروا، اي حاجه بيعملوا بيها مصلحه. ربع ساعه كانوا مطلعين البتاعه دي بيمسحوا كده، لقوا مكتوب ايه؟ ان هي تتبع هيئه الطيران الاسرائيلي او وزاره الطيران الاسرائيلي ايا كان، يعني مكتوب بالعبري وبالانجلش. طب كده بقى في مشكله كبيره عندنا، مش هينفع نقول ان هي حماس. بسرعه الجيش قام بمنتهى المسؤوليه الوطنيه وواخد البتاعه دي وبس. الاعلام بتاعنا طبعا بصفته اعلام مسؤول ولسانه طول كده حط بياده كبيره قوي فوق وما فتحش بقه من ساعتها. امن قومي يا جماعه مش خوف ولا حاجه. انتوا بتقولوا ايه يا جماعه؟ انت بقى ممكن تقعد 3 ايام تفكر كده، طب يا ترى ايه دور الامن القومي لما اعرف البتاعه اللي نزلت قدام بيتي دي ايه؟ ولا الامن القومي يقدر ان يكون عندي بتاعات كده؟ بعدين هي ايه البتاعه دي؟ عباره عن ايه؟ بتعمل ايه؟ يعني مثلا في عندنا بتاعات كتير ماشيه واحنا مش عارفين، طب هي وحشه ولا هي حلوه؟ طب ما لو حلوه اسرائيل تبعت لنا بتاعات كتير. الاسئله دي كلها يا جماعه امن قومي. مش عايزين نغفل الامن القومي. لكن عاوز اخرج منها ان احنا كلنا شفنا الفيديوهات دي وشفنا الصور وانت شفتها، هل بعد كده ما شكتش لحظه ان تكون انت فاهم غلط واسرائيل هي بتعمل الكلام ده؟ لا طبعا. ليه يعني انت عاوز تفهم ان انت برياله قوي كده؟ امال ليه في حاجتك الخاصه بتبقى ناصح؟ ليه لما بتسحبي ابنك في ايدك وتتفقي له على جوازه بتبقى عينك وسعه كده؟ لا انا اسف، هي مش غباوه، وعلى فكره هي مش كويسه، ده كده اسوأ بكتير قوي. طب ليه انتوا بتشتغلوا نفسكم؟ يعني انا مضطر اضرب لك مثل، هو بايخ. هو لو واحد متجوز واحده مش كويسه وبالصدفه وهو نازل شافها نازله الساعه 3 بالليل من شقه واحده عازب وهي سكران وهو سكران بتودعه ببوسه على الباب، بعدين جه البواب اللي هو ليه ملف الاداب قال له لا يا باشا اوعى تفتكر كده ولا كده، ده مراتك كده، بس هو الراجل تعبان شويه فهي بس بترفع معنوياته. اوعى تكون بتشك في حاجه ولا مخك يروح لحاجه كده ولا كده، انت معاك 6 جنيه ذهب. هو بص له كده وقال له صار بقى عندك حق يا عم قرني، فعلا انت كده. هل هو مصدق عم قرني؟ لا طبعا، هو عاوز يصدق. يعني مثلا بياخد منها 50 كل يومين 3، هو بيخاف منها. انا قرني. اسمك ايه بقى؟ هو قرني هو كمان معرفش، المهم ان هو عاوز يصدق. بس انا عارف ان الكلام ده بايخ، انا معاك صح، بس يا جماعه مش كلام انا اللي بايخ، كلام البايخ كتير قوي. لا انا بيع القضيه الفلسطينيه اذا كان اهلها باعوها. يعني الوليه دي مش الواحد يطلع ينعل سلسفيل اهلها. انها الكاتبه المصريه لميس جابر في تصريح لها من مطلع العام تطور اليوم موقفها، وهي تطالب الان بطرد الفلسطينيين من مصر وبمصادره اموالهم وبترك جرحاهم يموتون، وتخون المتعاطفين معهم. يا عم مغاوري ده، يا عم مغاوري اللي انت بتقوله، انت عاوز يا عم مغاوري تسجن اللي بيتعاطف؟ ده انت هتسجن ناس كتير قوي كده يا عم مغاوري، هتسجن مين ولا مين؟ بالك يا عم مغاوري الناس اللي زيك في الدول المتقدمه بيهتموا بيهم جدا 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 وبيحطوهم في قفاص والناس تقعد تلف بقى وتتفرج عليهم. لو سمحت تمساح ده عنده كام سنه؟ يا هبال خد فشار. او يحطوهم في حواض والناس تقعد تتف عليهم لحد ما يغرقوا. في حالتك طبعا مش هينفع طبعا نخلي حد يتفرج عليك، مش عايزين نقرف حد. غالبا هيبقى الحواض. انت بقى لو عرفت تجيب لك عوامه كده ولا حاجه يبقى كويس قوي. وبعدين انبسطت، سياده المشير زاد في الزيت وقال لك ايه؟ قال لك احنا ماتلنا 100,000 واحد عشان فلسطين. مصر قدمت 100,000 شهيد للقضيه الفلسطينيه للفلسطينيين. صرف النظر طبعا الرقم الغريب ده، ايه حكايه عشان فلسطين دي يا سياده المشير؟ هو محدش حكى لك خالص ان اسرائيل من ساعه ما انشئت شعارها من النيل للفرات؟ اكيد انت يعني برضو بتحارب عشان نفسك، عشان الفرات حتى يا اخي، ده اسمه كلام؟ طب سيبك من الشعار، يمكن الناس بتقول كلام وخلاص. من اول ما ربنا رزقنا بيكم سنه 52، سيبك بقى من 48 عشان احنا عارفين اول كتيبه راحت بتاعت ناس وحشه مش عاوزين نجيب سيرتها. اول احتكاك بيننا وبين اسرائيل بعد 52 كانت سنه 56 في العدوان الثلاثي، بس اللي دخلت خدت مننا سين عشان قناه السويس، كانش فيه اي
اي علاقه لفلسطين بهذا الموضوع خالص. وعشان افكرك الجيش بتاعنا ما ضربش رصاص. اتكلم غلط انا في حاجه ولا ايه؟ بتاعي بتكلم صح. كان احتكاك لينا بقى كان سنه 67. اسرائيل برضه دخلت خدت مننا سينا بس قعدت شويه. يمكن في 67 يعني ايه عملنا واجب شويه مع فلسطين. كان قطاع غزه كان تبع الاداره المصريه، فاحنا اعتبرناه زي سينا بالظبط واتاخد مننا. في 73 احنا عملنا حرب كويسه، انتصرنا انتصار عظيم وخدنا جزء من سينا والباقي خدناه بالمفاوضات بشكل او باخر. طب يا جماعه هل معنى كده ان احنا ما ساعدناش فلسطين؟ انا اعتقد بصدق ان احنا اكتر دوله ساعدت فلسطين، والمنصفين من فلسطين بيعترفوا بكده. بس يا جماعه لا عاوزين نزيط ولا عاوزين نكذب ولا عاوزين نمن. على فكره كل اللي ساعد فلسطين عمره ما من عليها، لانه عارف ان هو بيعمل كده كواجب ديني وواجب اخلاقي وواجب وطني برضه عشان يحمي بلده. لكن دايما اللي بيمن على فلسطين هو اللي سرقنا باسم فلسطين. على سيره سرقنا دي يا سياده المشير برضه انا في جمله لطيفه قوي انت قلتها. قلت ايه؟ قلت فلسطين اتسببت في ان الاقتصاد بتاعنا وقع. يا سياده المشير انا عاوز افكرك بحاجه. احنا عملنا معاهده سلام مع اسرائيل من حوالي 36 سنه. من ساعتها بقى الحمد لله يعني ما اسرائيل بقت فلسطين مش هيبقى علينا خالص. في 36 سنه دول يعني شفنا ظواهر ممكن تكون كويسه. يعني شفنا مثلا ملايين من اطفال الشوارع ما كانوش موجودين قبل كده، ملايين من العوانس، ازمه اسكان استفحلت بشكل مش طبيعي، الاف من الشباب بيغرقوا كل سنه عشان يهاجروا. شباب مننا بيروح يقعد يهاجر في افريقيا. عندك ملايين في المقابر. اكمل. فالعمليه مالهاش دعوه بفلسطين، هي لها دعوه حضرتك بايه؟ بالسرقه. في ناس مش محترمه. 36 سنه انت عندك 8 سنين كافيه ان هي تقلب بلد. يعني تركيا لا سيبك من تركيا وحشين. البرازيل كانت مفلسه من 8 سنين وبعدين في خلال 8 سنين بقت من اقوى اقتصادات العالم. بس يا سيادة المشير طب معلش يا جماعه هو انا كده ما بحبش مصر لما بقول الكلام ده؟ يعني لازم اكذب؟ يعني مثلا طب هكذب اقول ايه؟ يعني اقول مثلا في 56 هم حاربونا عشان ايه؟ طب اقول مثلا ان في 67 ما خدوش مننا سينا او غزه ما كانتش معانا، او مثلا اطفال الشوارع دول كانوا موجودين في هقول ايه؟ طب يا جماعه انا بحب مصر وحماس وحشه جدا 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 ومتفقه مع اسرائيل عشان ياخدوا سينا عشان يقفوا قدام الدور الاقليمي العظيم بتاع مصر بخط مشير السيسي. خلاص. طب يا جماعه وانتوا بتشتموا حماس بتشتموا اسرائيل برضه؟ غريبه جدا. وبعدين يا سياده المشير بتصالحهم على بعض ليه؟ دول هيتفقوا علينا ما تصالحهمش على بعض. ها خد بالك. وبعدين هو انتوا هيجتوا على فلسطين كده ليه؟ انتوا هيجتوا على حماس ليه قوي كده وهي بتحارب اسرائيل في اللحظه دي؟ ما هو العساكر انتوا بتقولوا ان هم قتلوهم من سنتين. يا سياده المشير فاهم الناس اللي معاك ما يصحش كده. الناس هيفتكروا ان انتوا يهود. طب نسيبنا شويه من حماس. انا عاوز بقى اطلب منك طلب. هات ابوك يا شيخ. كفايه بقى عساكر غلابه تموت. يعني بص بالنسبه لنا احنا والله لو عملت قرد احنا انت عارف ما بنثقش في اي كلمه انت بتقولها، مخطوفين ذهنيا من كده. انا ما بقولش ان انت مسؤول، انت متهم ولا حاجه، بس انت مسؤول. بالنسبه بقى للناس بتاعتك مش محتاجين حد يموت خالص. انت تطلع قول لهم في 20 50 100 واحد ماتوا وقول لهم الاخوان قتلوهم او حماس او القاعده اي حاجه. بعدين ما تزنقش نفسك بقى وتروح تقول ماتوا في الفرافره وتضطر بقى ايه تلبسهم تعمل فوتوشوب باللهبل ده ويلبسهم نفس البدله مع نفس الكسره بتاعت البدله يبقى شكلك يضحك. او في سينا وبعدين اتضربوا بالنار واهاليهم يلاقي جتتهم كلها متقطعه بالسكاكين. لا انت قول ماتوا في الساحل الغربي او في الصحراء اي حاجه. بص قول لهم امن خاطر. محدش والله عاوز يسال وراهم، هم عاوزين يصدقوا بس. وحتى ابوك يا شيخ كفايه بقى. احلفك بمين؟ وحياة شاول وحياة شاول ابن طنط رشيل. كفايه بقى. انت يا عم ما بتشبعش؟